أهلا شباب، مرحبا بكم في فيديو باش نعملوا اليوم بروبلم من كيك ستار تبع جوجل around a 2019. اوكي، نقراو البروبلم نفهموه نفسروه ومن بعد نعملوا الاناليز ونختموا ان شاء الله. اوكي باهي. اش قالنا as a football coach at your local school you have been tasked with picking a team of exactly paid students to represent your school. There are n students for you to pick from. The ith student has skill rating S, which is a positive integer indicating how skilled they are. You have decided that a team is fair if has exactly paid students on it and they all have the same skill rating. That way everyone plays as a team. Initially it might not be possible to pick a fair team, so you will give some of the students one-on-one coaching يعني باش تزيد السكيل نتاعو قداش عندك تقعد تزيد لين تحسنوا لين يولي قد بعضهم يقول لك. It takes 1 hour of coaching to increase the skill rating of any student by 1. The competition season is starting very soon. In fact, the first match has already started. So you'd like to find the minimum number of hours of coaching you need to give before you are able to pick a fair team. So في الانبوت the first line of the input gives the number of test cases T. قاش نعملوا من كا كل مرة. إذا عنا نعملوا كا بركة نعملوا زوز 3 4 مش مشكلة ذاك بوك البور ويتعاد. بس each test case T test cases follow. Each test case starts with a line containing the two number N and P, the number of students and the number of students you need to pick. باش تحط قاش عندك من نمبر نتاع تلامذة وباش تحط قداش عندك شنو يلزمك قداش بالضبط باش تاخو. مثلا باش تاخو 5 عندك 5 students وباش تاخو 4. عندك 5 وباش تاخو 5. عندك 3 وباش تاخو زوز. المفيد لازم يكون النمبر تاع students في الكنترول superior على النمبر تاع students بالطبيعة اللي باش تاخذهم. ما تجيش مثلا تقول عندي 5 students وتقولوا حاجتي ب7 فهمت. Respectively, then another line follows containing n integers. The ith of this is the scale of the students. في الاوتبوت شوفوا في الاوتبوت for each test case output one line containing case x y where x is the test case number starting from 1 and y is the minimum number of hours of coaching needed before you can pick a fair team of P students. بفلي means blah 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 كما قلنا شفنا هنا P inferior to inferior equal و N لازم تكون أكبر من P. باهي نشوفوا الإكزامبل باش نجمو نفهم بيه الحكاية. أوكي باهي مثلا في الانبوت هذا عطانا 3 دونك باش تعاود 3 مرات. هذه مرة الأولى، هذه مرة الثانية، هذه مرة الثالثة في الاوتبوت كيس الأولى كيس الثانية كيس الثالثة. باهي احنا شي علينا فيه 3 مرات يتعاودوا. خلينا ناخذ كعبة بركة نفهموا بها الحكاية. باهي 4 ستودنتس وعندنا 3 لازم تختار، لازم تبيكي 3 واضح. شقاش عندنا 4 ستودنتس ناخذوا السكيلز نتاعهم قداش. نلقاو الاول عنده 3 الثاني عنده 1 الثالث عنده 9 والخامس والرابع سامحني الرابع عنده 100. اوكي لازمك توا انت شو باش تعمل باش تزيد لين يوليو كل كيف انا اقرب حاجه المينيموم باش يوليو كل كيف فهمت. باهي تجيش مثلا انت عندك باهي عندك 1%. اوكي
تنجمش تدرب مثلا هذا وهذا باش تردهم صون، باش تقعد تزيد وقاش تقعد تخدم معناتها برشا. اوكي دونك هذا نحيوه. في الاخر نخدمو على ضمنية 3. عندنا هذا 9 مريقل سي بون جو ركح. شو لازمنا نعملو؟ لازمنا نقويو هذا الزوز، فهمنا؟ لازم هذا من زوز يقواو. باش نزيد على الواحد باش نزيدو 8، باش نزيد على 3 باش نزيد على 3 6. اوكي 6 و 8 دونك 14. باهي عندنا 6 وعندنا 2. عندنا 6 تلامذة باش نختار منهم زوز نلقاو 5 5 1 2 3 4. انا من مينيموم عندي ديجا عندك حاضرين، عندك زوز 5 الواش نقعد نراني في هذو ملايين ديريكت بك بيكي حط الخمسة تلقاك صفر. عندك ما عملت حتى تعب. فهمنا؟ باهي تو اعطيك 5 وحاجتي ب5. باهي ها عندي هذا 7 مريكل، هذا 7 مريكل، هذا 7 مريكل، هذا 7 مريكل. هذايا عنده واحد لازم يراني وحده، رنيته وحده قداش لازمو 6. لازم باش يخلط على صحابه. فهمنا؟ دونك 6 امورك واضحة، جوك راكح. باهي خلينا نبداو بالحاجات البساط في الكود باش نجمو كيما قلنا نعملو الحاجات البساط فيسا فيسا تك تك بعد نشوفو الحاجات الصعبة. باهي قلنا تي تاع القيسس. اوكي الكي تاع واش عندنا من مرة يتعاود. باهيش for x in range t دون ركح. باهي نقراو ال n وال p. نقراو ال n وال p int input point split input point split. اوكي باهي ياسر. خلينا ال n وال p نستعمل الكنترول فاصل كنترول if de inférieur ou égal p inférieur ou égal n then pass تعد. باهي باسيف. نقرا الاس اللي هي سكيلز نتاع كل تيديون. هذايا الاس نتاع كل تيديون. اوكي باهي اب and input split فيها على حسب الان. باش نقرا students على حسب الان مش على حسب البي. باهي دونك split باش نزيد الفاست الان معناتها يقرا قد الان بالضبط النمبرز. هذيش معناتها انا 2.1 معناتها تاع كل تديون. مثلا حطيت له 5 يقرا لك اب لاني في الاس يحط لك 5 يقرا لك تحط له 4 يقرا لك في الاس تلقى تابلو في 4. فهمنا؟ باهي دونك فوالا. باهي باش نعمل شوش نعمل توا باش نعمل باش نرتب التابلو متاعي sorted من الكبير للصغير. باهي معناتها الاول اول كولون هي الكولون فيها عدد كبير reverse true. باهي هذايا سي بون ترتب امور واضحة جو راكح. نقرا الجراك هو الاورز هو sum تاع s0 كسلولة نطرح منها sum تاع كل وحدة s4 s and s b. شايسة اوكي باهي for a in range 0 and 1 b
تستيو كبيرة باش تحطه في الرمز هذيا hours. حتى باش نفسرو بعده نفسرها كل حاجة كيفاش. باش تو نكتب بعد نفسرها. باهي كيما نقصت كيما باش نزيد جوسي كابل plus 1 moins S de P plus 1 P plus I P plus I. So if ours grade print case نميرو قداش هي x y principe حط x و y باش كاترو كو به تستيو نوتانا نجربو كابك for 3 P is not defined P is not defined به ما هتت line 4 به line 3 no enough values to compact expect to got 1 line 3 علاش منقبلهاش نمشي نغلط به حط مثلا سات 3 ويت علاش ويت ثبت في الخدمة ما بكشي غلط شي حاجة انت من قد بالي في واحد 4 3 7 دي مازلني بالي اوه ست حكاية désolé réponse اوكي بس نديما واحد يركز
مرسوم برانسيب تاعو مريكل. باه نزيد نعملو كيس اخر شقنا ضاي 3 4 3 3 1 9 100. باه 3 4 3 3 1 2 100 باش يعطينا شقنا حنا 14 3 اي 3 3 باش توصل ديش تتكعبل مساج خلينا نجربها 9 3 9 باه 1 4 3 ديما l'espace نحط 3 1 9 3 1 9 به ولا راني 14 به مريقل به خلينا نفسر شنو خدمت فيه ساتك به شاد به هني نصور حتى هني مريقلة مثلا نختار بور اكزامبل حطيت خديت نعرفش في الان باش ناخو 4 وفي البي باش ناخو 3 به باش ناخو طول التابلو متاعي اس قداش فيه بالضبط قاش فيه من كولون باش نقرا عدد تاع به مثال نعرفش 7 3 2 1 هيك حسب رايك قداش باش يزيد عندك 2 من هني به باش يرتبها مو قال مثلا باش ناخد 3 هكاك به هني باش نعمل ريفيرس تاع انا سي بون حطيته ملول كبير صغير ديريكت باش نقعدش نفسخ ونعاود خلينا نعمل حاجه به ليغريك ايكال اورز ليغريك ايكال اورز ايكال به السام نتاع اس 0 الكاس الاولى 7 هني يعطيك شي للبي 3 0 7 moins 3 4 7 moins 2 لا 5 و4 9 9 سي بون y equal hours y equal hours equal 9 for اي من 0 حتى شي للرانج 1 3 4 2 تعاود مرتين